بسم الله الرحمن الرحيم. مطر يوم الاثنين 1430 شهر 10 يوم 30. لله الحمد. بعد صلاة الاستسقاء الساعة 4 العصر، مكة المكرمة العوالي. لله الحمد. نشوف بسم الله نظرة سريعة لوجود الأمطار. يعني مع الأسف تم التصوير، كانت قبل المطر قالوا تلاحظوا الآن الحمد لله بتقول المطر، بس دقيقة برع الجوال.